ፕሬዚዳንት ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ትግራይ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረሚካኤል ምስ ፍሉይ ልኡኽ ሕብረት አፍሪካ ኣብ ቀርኒ አፍሪካ ኦሉሴጉን ኦባሳንጆ ዝተመርሐ ጉጅለ ልኡኽ ተቐቢሎም ኣዘራሪቦም ኣብቲ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረሚካኤል ምስቲ ጉጅለ ልኡኽ ዝገበርዎ ዘተ ዝተሳተፉ ኣምባሳደር አዲስ ዓለም ባሌማ እቲ ብተበግሶ ሕብረት አፍሪካ ዝካየድ ዘሎ ዘተ ኣብ ምጅማር ከም ዝርከብ ብምሕባር ትግራይ ህዝቢ ዘድሕን ተግባራዊ ምንቅስቃስ ከም ትደሊ ተገሊጹሎም ኢሎም ተቋሪጹ ዝነበረ ርክብ ኮሚኒኬሽን نخجمر يتسعر زقبر زلو أبرسيو تهزلو أبجاف بس يحزلو وعيناي كوينات ديسكليت كجبر كنكي كسرح يزبل مشمي زلو سلازي كابو تبجسنا نابي كم زبط حكرينا اتوجل لؤخ دحري عم قلز جبرو زررب نابي أديس أبا تمليسون مس منجست إثيوبيا تمساسال زته كم زكايد أمباسادر دكتور أديس عالم باليما جاليسهم مجمرة كوميونيكيشن كفتر اللو كوميونيكيشن يلان كالاي دما نتخونتات ديسكليت كجبر اللو دحري دما بوليتيكال ديالوج زجمر الخونتات فطورينا ينادلا مناتهم كالتيفو وتم مناي فريز جيرم زلوم كم تكبر دسكيلوم زلو سمع معناتات يتكبر اللخونات يفتر اللو إينا نقدلنا تزوزي اللخونات نقدنا لنا نسو تردي والله فولي لؤخ حبرة أفريكا وقرنا أفريكا أوليسوغن أوباسانجو بوغنوم مس بريزيدانت دكتور دبرصيون ገብረሚካኤል ዝገበሩ ወዘተ ጽቡቕ ከም ዝነበረን ዕላማት ዝርርብ ድማ ዘሎ ወጥሪ ከሃድእን ቀጻሊ ሰላም ዝፍጠረሉ ኩነታት ንምፍጣርን ምዃኑ ገሊጾም The objective is a reconnection, a revisit علامة أنا مقالة ممتعنا أتي أمونغو تغاين إثيوبيان زولو مسحاب كراجعن حزبي كاب تحزي وصحو زولو درجة سقعت كي يوسخ نمقبار كاب زحالفون داقم زرر كجمر بمحسابيم أبزا هاجر سلام دحننات مرقعن عبيتن كمات إلان دلين سلازوخنا زولو كنتات كعد كامي كنسرح على النايلنا زقبرنا يازتا تبقيم حقسونيم هذه أبايتان نريو زلنا تقام سرح كنسرح زتقلبيم Well, we had something on the ground which we had to make to work. بوليسوغن أوباسانجو زمرة حبرة أفريكا جونسايد تግራይ دو مبال وانتاو استواصو زنبرو تكالاب لعل زي مخانو نوعل بريتوريا بالعلوين نزت أمتو أوليسوغن أوباسانجو توعل كفتسام زقبرو استواصو بزي مهلاو بوغن تግራይ بزلع على زوك اسمو خانوم زفلت يوم